السلام عليكم ومرحبا بكم معايا. mini cake بالبرتقال بمكونات بسيطة بواحد المذاق اللي هو رائع، خفيفين اسفنجيين. فبالنسبه للمكونات احتاجيت جوج بيضات اللي كيكونوا بدرجة حرارة المطبخ، غادي نزيد عليهم كاس الا ربع ديال السكر، رشيشه ديال الملحة، ونسمو بواحد ال sachet بالنكهه ديال الزهر. خلطوا كلشي حتى كيتبدل لنا اللون ديال الخليط وكيذوب السكر، كينسجم البيض مع السكر. عاد باش نزيدو كاس الا ربع ديال الزيت اللي كنضيفوه بالتدريج. كذلك غادي نضيفو كاس ديال عصير البرتقال. خديت واحد الليتشينه حكيت لها القشرة ديالها وغادي نزيد نسم بها، نعاود نخلط حتى كيندمجوا هاد المكونات مع بعضياتهم. ودابا غادي نبدا نضيف الدقيق بالتدريج بحال اللي سبق لي وغربلته من قبل. ضفت الكاس الاول وكنخلطو حتى كيندمج، وغادي نزيد الكاس الثاني اللي غادي نضيفو بالتدريج مع واحد ال sachet ديال الخميره بوزن 8 غرام. نعاود نخلط ونضيف الكمية ديال الدقيق اللي بقات لي. المجموعة ديال الدقيق اللي احتاجيت هي 200 غرام. هو هذا الخليط ديالنا واجد. كنفرغو في هاد القوالب اللي سبق لي ودهنتهم بالزبده ورشيته بملفينو. عندي هنا 8 ديال الطويصات وهما غارقين، راه كبارين. هاد الخليط عمر لي 8 ديال الطويصات لانهم غارقين وكبيرين شويوش، وكنعمرهم ونخلي واحد شوية ديال الفراغ، وغادي ندخلهم للفران اللي سبق لي وسخنتهم قبل العافية مهيله حتى كيتحمروا. وها هما من بعد ما خرجتهم من الفران راه كيزولوا داغيه ما كيلصقوش. ملي كندهنوا هاد القوالب كندهنوهم بالزبده ونرشوهم بالفينو راه ما كيلصقوش، في نفس الوقت ما كيجيوش مغبرين بالطحين ولا لاصق فيهم الطحين. غادي ندهن الجناب ديالهم بال confiture ديال المشماش اللي كتكون خفيفة، ونفندهم في الكوك محمر. غادي ندهنهم كاملين، كيعطيهم واحد المذاق مزيون، المزيج ما بين ال confiture ديال المشماش والكوك محمر. غادي نخليهم وندوز باش نصاوب الكريمة. خويت واحد الكاس ديال التشين، عصير التشين، وزدت عليه ملعقة كبيرة ديال المايزينا وملعقه ديال السكر والنكهه ديال التشين. غادي نخلط كلشي على البارد ومن بعد غادي نردو فوق النار حتى كيتقل، وملي كيتقل كنعمرو به هاد الحفيرات وكيكون سخون، ما نخليوهش حتى كيبرد لانه كيجمد. صافي هنا من بعد ما غادي نعمرهم غادي نخليهم حتى كيبردوا باش كتجمد لنا داك الكريمة. وهذا هو الشكل النهائي ديالهم بعد ما كتكون بردت الكريمة. كيجيو بنينين بزاف بمذاق البرتقال، ما تشبعوش منهم، كيجيو رائعين. فما تنساوش تخليو لي واحد ال like وتبارطاجيو الفيديو مع الاصدقاء والاحباب.